السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا العائلة، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال وفي تمام الصحة والعافية. وفيديو جديد، سمحوا لي بزاف على هاد الغبرة الطويلة، أنا عرفت راسي غبرت غبرة طويلة، عيانة واحد شوية. نسألكم الدعاء، ما كرهتكمش دعيو معايا. هادشي باش غبرت، يعني ما كانش عندي الجهد باش نصور وباش نحط لكم فيديوهات، فهادشي علاش. بزاف بزاف كنشكركم بزاف الناس اللي ديما متابعين ديالي، اللي عندهم نمرتي، اللي كيتواصلوا معايا، راهم كثارين كثارين بزاف واللي كيسولوني. فانا عرفت راسي غبرت حيت ديما كيسولوا فيا فين مشيتي، علاش غبرتي، علاش ما كتحطيش les vidéos، علاش هادي علاش هادي. فكنشكركم بزاف على السؤال ديالكم وكنسالكم الدعاء. فما كرهتش، راكم عارفين ال système ديال اليوتيوب ملي كتغبري واحد المدة طويلة فكتهبط القناة وكيهبط حتى ما كتبقاش حتى كتلونصا عند الناس. فما عمرني ما طلبت منكم، اول مرة غنطلبها منكم. بزاف les likes في الفيديو وبزاف ديال les commentaires باش يتحفز الفيديو ان شاء الله. نعاود ثاني نعاود، راكم عارفين كتجي واحد الطيحه خصنا نوضو، كتجي واحد الطيحه وخصنا نوضو، ديما كل طيحه تتبعها ان شاء الله نجاح. فما كرهتكمش ان شاء الله، ما تحشمونيش، وانا عندي الثقة فيكم من بعد الله سبحانه وتعالى. بعد هاد الغبرة خدمت ان شاء الله واحد الشكيلات ديال حلويات العيد، واخا ما غيتحطوش لكم قبل العيد باش نتوما توجدوهم. انا صراحة كنت بغا دايرة واحد زعما بغيت نوجد لكم واحد السلسلة ديال الاشكال اللي تخدموها في العيد. كان عندي بزاف د الافكار، بزاف ديال الشكل ديال les tartes، بزاف ديال الاشكال ديال الكيكات، ولكن الخير كما قلت لكم فيما اختاره الله. فحاولت انني وجدت معكم هاد جوج ديال les plateaux، ياك تحت الطلب ديال بزاف الناس على les macarons. هادو راه شوفوا، هادو راه درس كيتخاد بالفلوس، ولكن كما العادة كما كتعرفوا على 5 5 فان شاء الله غادي يكون درس مجاني. سجلت معكم les macarons هادو ب le goût ديال الخوخ، هادو بال pistache، هادو قهوة، هادو citron، هادو فرامبواز. راه هاد الفيديو هذا راه سجلته، خاصني غير نمونطيه ونحطو لكم. شوفوا غير غتفرجوا فيه طبقوه غادي يصدق لكم 100%، غيعطيكم الخاتم ديال الماكارون كما كتلاحظوا بال garniture ديالو بالتعليكه ديالو. راه سجلته معكم ان شاء الله. راه واحد الاخت بزاف كانت كطلبني عليه وصيفطت لي حتى في الخاص، اخت من كازا غتعرف راسها، حتى هي شكرا لها لانها كانت ساندات بزاف في الحملة ديال التبرع بالكيفير، لان هي من الناس اللي هي والزوج ديالها الله يحفظهم يا ربي، واحد السيدة من كازا ما بغيتش نقول الاسم ديالها، من الدار البيضاء، كانت عرفتي كتوجد حتى القريعات وكتشري قريعات من جيبها، من الفلوس حتى هي من جيبها، وكتعمر القريعات. كنت كتقول لي الناس ديال الدار البيضاء كلهم على حسابي، ضربيهم على حسابي، غير هما راه غيخلصوا بطبيعة الحال كما تنقول لكم ديما. ال livreur كان عندها السيد ديالها حتى هو، فحنا كنتعاونوا. شوفوا داك ال livreur ملي كيجي عندكم وكتعطيوه هذوك الفلوس، راه مسكين حتى هو تيخدم على وليداتو، حتى هو باغي يترزق الله. فانا مثلا انا ما كنتخلصش فيه ياك، ولكن راه كنخدم معايا ناس، راه معاك خدام هذاك مالي القراعي كنشري عندهم قريعات، خدام معايا السيد ديال livreur اللي كيمشي كيليفري دوك ال transport اللي كيدي من المدينة لمدينة واحدة اخرى، ما فيها باس، هادشي اللي كاين. فكنبغي نشكرها من هنا، وكانت طلبات مني les macarons، قالت لي عافاك بغيت les macarons راه ما كيصدقوش ليا. فهذا فيديو ليك ان شاء الله، واحد السيدة كما قلت لكم من الدار البيضاء. هذا الفيديو ان شاء الله وغادي تشوفوه وغادي تطبقوه، وانا حاولت انني نشرحه بالتفصيل وما بغيتش ندخل فيه حتى انا بغيت غير باش نلصق المونتاج اللي غندير غير غنلصق فيه الفيديوهات، اما هو راه هضرت فيه باش نحاول انني نشرح لكم كل حاجة. انا خدامه في الفيديو كنشرح لكم الخدمة ديالو. عندي هنا هذا البلاطو فرنسي، هذا البلاطو فيه les gâteaux فرنسيين، ففيه هنا les éponges، فيه هنايا les chapeaux au chocolat، فيه les financiers، فيه هاد les nougats بال noisette، فيه les carrés هادو بالبرقوق، فيه gâteau Romiès، فيه les carrés nougat، وفيه هاد les financiers. حتى هويا الا بغيتوني، المهم شوفوا انا عطيتكم الاسماء، يلا وقولوا لي هذا 1 2 3 4 5 6 7 8. شوفوا نتوما شنو هو الكاطو اللي تبغيوني نبدا لكم به. صافي اللي كان فيه عدد كبير ديال. ديال المهم غنديرو بحال غادي نديرو ال vote صافي، اللي كان فيه عدد كبير ما شاء الله طلبتوه مني راه غادي نخدموه، واخا جا معطل ما جاش مع العيد، ولكن باقي ما الله طويلة، باقي العيد الكبير ان شاء الله، ما بقى لي غير واحد الشهرين. راه كنشوفوا القرون ديالو كيقول في الزلافه الاخيرة، كان كيقول لي شيخي الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار، دعيو معاه حتى هو بالرحمة، كان كيقول لي راه كنشوفوا القرون ديال الحولي في الزلافه الاخر ديال الحريره ديال رمضان، يعني ما بقى لي حتى هو والو. فانا كما قلت لكم هذا رانا غنحطو لكم في اقرب وقت، وهذا راه هما الشكيلات، فوطيو الشكل اللي بغيتوه غنخدموا معكم المرة الجاية صافي. ومن هنا بغيت نقول لكم عيدكم مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحيحه والعافية وزيد الرزق، واللي تمنيتوه من سيدي ربي الحبيب الله يعطيه لكم ويوفقه لكم. هذا الشيء اللي بغيت نقول لكم. كما قلت لكم من بعد هذا الفيديو طويل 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 العاد جيت حطيته، فما كرهتكمش، ما تحشمونيش وتكبروا لي هذا الفيديو ويطلع بزاف، باش شوف ماشي على وديت القناة، ولا غير باش القناة تبقى تلاح، فهمتوني بغيت نقول لكم، باش تبقى تمشي عند الناس جداد وتكبر العائلة. وحتى الكيفية راه موجود حاليا، راه ما كرهتش الصراحة نشوف مع بنتي، راه عندي تبارك الله جوج سطوله كبار نجيبهم ليا باش تشوفوهم، راه عندي جوج سطوله كبارين، فهمت. شفتوهم هذا تبارك الله، شوفوا الكيفية حتى لين واصله عندي، هذه هي وصلت لهنا وهذه هي وصلت تبارك الله حتى لهنا. وشوفوا تبارك الله كيفاش حي، هانتوما شوفوا تبارك الله حي كله كيتحرك، هانتوما شوفوا تبارك الله les gaz، شوفوا les gaz راه حي، راه انا شوفوا راه ما كانش بقات عندي حتى غرام راه غرام ما بقاش عندي غرام، انا راسي ما خليتش، ولكن حيت كنقول الحمد لله راه العائلة ديالتي اللي بغيتو من عنده راه غادي يعطيه ليا. فهاد الشيء علاش منين واحد الوقيته صافي خرجتو كامل، راه يوميا تيخرجوا قريعات، الا ما خرجوش 40 50 تيخرجوا 20 30 المهم يوميا راه تيخرجوا قريعات ديال الكيفير. والشكر كثير لانكم كديروا اليد في انا شوفوا راعي كندير واحد نقطة واصله بيناتنا، هادشي بغيت نقول لكم. يعني هاد القناة كنحاول انني نستعملها واحد نقطة وصل ما بين الناس، فراه ما بقاش عندي الكيفير نهائيا. وفي نهار واحد صيفط غير الناس ديال l'entourage ديالي ديال سلا ورباط، وتبارك الله جمعت هاد الكمية كاملة، راه كما قلت لكم عطيتهم غير 30 غرام اول مرة، راه صيفط لهم 30 غرام وتبارك الله كيردوا ليا بالبوديزات. شكرا خاص لكم بزاف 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 بزاف، والله يجعل في ميزان حسناتكم. واللي بغى الكيفير مرحبا راه موجود، واللي بغى يعطيه حتى هو يصيفطوا ليا، غير يتواصل معايا في النمرة اللي كنحط لكم ديما ديال اليوتيوب، هذيك اللي كنخدم بها ديما راه غنحطها لكم ان شاء الله دابا. تواصلوا معايا باش ديك الساعة نشوفوا الطريقة اللي قريب حدايا، راه انا كنمشي لعنده فسلا رباط تماره حتى القنيطه، راه انا كنمشي لعندو كناخذو، ولكن اللي بعيد عليا فنشوفوا كيفاش نديرو ليه مع شركة ديال التوصيل ولا هذه باش ناخذو، ماشي مشكل. صافي. بالنسبة اللي بغى الكيفير راه كاين موجود حاليا بالمجان، يكفي انكم كتخلصوا التوصيل، هادشي اللي كاين. حنا كنعطيوه فابور ولكن ما يمكنش نخلصوا حتى التوصيل، فكتخلصوا التوصيل ديالكم. وانا اللي كيتواصل معايا انا كنهضر معاه قبل ما كنصيفطوا ليه، يعني تنقول له راه التوصيل ها شنو، عطيني العنوان ديالك، عطيني numéro التليفون ديال باش يتواصل معاك فيه ال livreur، وكيتواصلوا معاه وصافي. الحمد لله راه كلشي استفد منه تقريبا الحمد لله. وكنشكر حتى السيدة اللي اول مرة عطاتو ليا، راه عطاتني هي 40 غرام، اول وحده عطاتني 40 غرام، وتبارك الله راه تفرق في المغرب كامل الحمد لله، وخرج حتى برا المغرب والله الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر. نتمنى سيدي ربي يعاوننا ويقدرنا، هادشي اللي كاين. وعيدكم مبارك سعيد، ويدخل عليكم ربي الحبيب بالصحة والعافية وباش ما كتمناي، وبزياده الرزق يا ربي وبالتيسير، واللي بغى شي حاجة ربي يحققها له يا ربي. نتمنى ان شاء الله تكونوا في الف صحة وعافيه، ومرحبا بكم مرة اخرى في قناتي وقناتكم 55. نتمنى انها تكون كتنال اعجابكم.